الشرفة كاينه واحد الفكرة جميلة جدا كنديروها كلنا، حتى واحد ما كيرد ليها البال. فاش كيكبروا الضفار حتى واحد فينا ما كيقطع صبعو، كنقطعوا الضفار وكنخليو الصبع. هاد اللقطة هادي ما عندها حتى معنى، ولكن ربطناها مع العلاقات. بزاف فينا فاش كيكبر الخلاف في العلاقات كنقطعوا العلاقة بحال كنقطعوا الصبع وكنخليو الخلاف ما كنركزوش عليه. Alors المشكل كاين في الخلاف، ما كاينش في العلاقة. يقدر يكون واحد الانسان اللي خيرو سابق فيك، والطابلو الا رديتي ليه البال كله بيض، شي واحد الخشه صغيرة في الكحل، وانت كتركز على ديك الخشه اللي في الكحل وكتخلي البيوضيه كاملة كتسوقش ليها. هنا فين كنجيو لقول الله سبحانه وتعالى ولا تنسوا الفضل بينكم. خليتي شوية الضفر اللي كنتي تقدر تجلس مع السيد تناقش انت وياه وتقطع داك الضفر تحيدو وتخلي الصبع، ولكن اش درتي؟ قطعتي الصبع كامل. السلام عليكم.